أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا من هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم، الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المقيت الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الواسع الحكيم الودود المجيد الباعث الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد المحسن المبدي المعيد المحيي المميت الحي القيوم الواجد الماجد الواحد الأحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الأول الآخر الظاهر الباطن الوالي المتعال البر التواب المنتقم العفو الرؤوف مالك الملك ذو الجلال والإكرام المقسط الجامع الغني المغني المالي الضار نافي النور الهادي البديع الباقي الوارث الرشيد الصبور صدق الله العظيم. माशाअल्लाह जज़ाकल्लाह बड़े आसान तरीके नाल छोड़ो सुभान अल्लाह के सनाए सरवर दी हाज़री में हजूर शामो सवेर देवा सनाए सरवर दी हाज़री में हजूर शामो सवेर देवा नबी दी मिदहत दे हर्फ चुन चुन दिला में कागज ते ढेर देवा और शफी रोजे जदा दे दुश्मन दी रख में गर्दन ते पैर देवा जबान जिक्रे रसूल छोड़े त ईंट खंजर न फेर देवा जबान जिक्रे रसूल छोड़े त ईंट खंजर न फेर देवा रसूल आखिर दे पाक कदमा तो फुल अकीदत दे वार छोड़ा फज़ल सोहने नबी दे लिख दे हयाती सारी गुजार छोड़ा।